السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله الفيديو مخصوص للناس اللي مش بتحب فصل الشتاء او للناس اللي مش بتفضل نزول المطر. عايزين نتكلم عن ده شوية، وقد ايه احنا بنشحن نفسنا كم طاقة سلبية. بنفكر بس في الشتاء وفي نزول المطر وبهدلتنا وبهدلة الطريق وبهدلة هدومنا، ونفضل نشحن نفسنا في كم طاقة سلبية كبير جدا جدا. وده بيخلينا طبعا ننسى فضل الشتاء وننسى كنوز نزول المطر وننسى حاجات جميلة جدا من ربنا سبحانه وتعالى. فاحنا النهاردة عايزين نفكر نفسنا قد إيه الشتاء ونزول المطر ده فضل وخير وبركة من ربنا سبحانه وتعالى، عشان نقدر نحول كم الطاقة السلبية الكبيرة دي لطاقة إيجابية. عموما كده قبل أي حاجة عايزة أتكلم معاكم في فصل الشتاء. وقت الشتاء عموما يا جماعة نهاره بيبقى قصير وليله بيبقى طويل، عشان كده في ناس كتير جدا بتزعل وبتقول نهاره قصير، احنا مش بنلحق نعمل حاجة. احنا كده بنبص للجانب الدنيوي وبنسيب الجانب الديني، ان ده فضل وكرم من ربنا سبحانه وتعالى. النهار القصير نقدر نصوم براحتنا، ما بنحسش بالصيام، ما بنحسش بالتعب. المغرب بيأذن فيه بسرعة جدا يا جماعة، والليل طويل جدا، نقدر نقيم الليل زي ما احنا عايزين وبراحتنا. زي ما في كده دايما حكمة بتقول نهاره قصير للصيام وليله طويل للقيام. وفي نزول المطر بقى ووقت الشتاء عموما عايزة اقول لكم يعني ده فضل يا جماعة وكرم من ربنا سبحانه وتعالى. وقت نزول المطر ده خير وفضل كبير من ربنا. وقت نزول المطر بتفتح ابواب السماء. ده يعني عايزة اقول لكم يعني ربنا سبحانه وتعالى المطر ما بينزلش غير لما ربنا سبحانه وتعالى بيأمر السماء انها تنزل المطر، فتفتح أبواب السماء وينزل المطر طائعة لله سبحانه وتعالى. يعني ده وقت طاعة، يعني ده بيبقى من أوقات استجابة الدعاء. وقت نزول المطر من أوقات استجابة الدعاء. كتير مننا بيدور إن احنا عايزين وقت ربنا سبحانه وتعالى يستجاب فيه لدعائنا. بننسى يا جماعة الوقت ده ونركز بس في الشتاء والبهدلة، وبننسى وقت نزول المطر أو وقت الشتاء إن ده من أوقات استجابة الدعاء. ادعي زي ما انت عايز بالخير والبركة والعطاء، ادعي باللي انت بتحلم بيه وإن شاء الله ربنا هيستجيب. وقت نزول المطر وقت خير وبركة وكرم من ربنا سبحانه وتعالى، بتفتح فيها أبواب السماء عشان ندعي ربنا ونسأله من فضله، وربنا يتقبل دعانا ويستجيب برحمته بإذن الله. عايزة اقول لكم يا جماعة في ناس وبلاد معينة بتصلي صلاة استسقاء مخصوص عشان ربنا يكرمهم بنزول المطر، عشان زرعتهم وعشان ارضهم وعشان دنيتهم. فبالكم احنا في خير وكرم من ربنا سبحانه وتعالى ومن علينا بالخير والعطاء. مش عايزين ننسى الوقت الجميل ده، عايزين ندعي ونرفع ايدينا وندعي ربنا سبحانه وتعالى، وإن شاء الله بإذن الله هيبقى سبب من أسباب استجابة الدعاء. عايزين نحيي سنة النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. وقت نزول المطر كان دايما بيدعي بالخير والبركة والعطاء والنماء، وده دليل ان هو خير وفضل من ربنا سبحانه وتعالى. نزول المطر ده خير من ربنا سبحانه وتعالى. يعني السيدة عائشة رضي الله عنها قالت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلوا معايا عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه، كان دايما وقت نزول المطر بيدعي اللهم صيبا نافعا. رواه البخاري. وفي صيغة تانية اللهم صيبا هنيئا، صححه الألباني. يعني عايزين بقى نحيي السنة الجميلة دي، وعايزين ندعي بدعاء النبي اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا هنيئا، وندعي بالخير والبركة والعطاء والنماء، وندعي بكل اللي احنا عايزينه وما نبخلش عن نفسنا، وننسى بقى الطاقة السلبية اللي بنشحنها لنفسنا
في وقت الشتا، وإن هو وقت بقى سقعة أو وقت بهدلة أو وقت لأ، عايزين ننسى كل ده ونغتنم كنوزه مع بعض ونحيي سنة النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ربنا سبحانه وتعالى ليه حكمة في كل حاجة بيعملها، وليه حكمة في نزول المطر. أكيد مش حكمة ربنا بهدلتنا ولا مرمطتنا، لأ، أكيد الحكمة هي نزول الخير والعطاء، وإن احنا نرفع ايدينا وندعي له، وإن هو إن شاء الله بإذن الله يستجيب لنا برحمته. عايزين نحيي السنة الجميلة النهاردة مع بعض بإذن الله. عايزين نحيي سنة النبي، عايزين ندعي، عايزين نركز شوية في فصل الشتاء بقد ايه هو حلو في الصيام وفي القيام وفي الدعاء وفي حاجات جميلة، ونشحن نفسنا بالطاقة الإيجابية عشان ننسى الطاقة السلبية اللي احنا فيها. يا رب إن شاء الله أكون قدرت أفيدكم النهاردة بإذن الله. لايك للفيديو لو عجبكم إن شاء الله، وشير في الخير يا أهل الخير إن شاء الله. ما تنسونيش بالاشتراك في القناة وتفعيل للجرس، ومعاكم في الفيديو اللي جاي بإذن الله. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.